رمضان مبارك سعيد عليكم كاملين. الله يكمل هادشي ما تبقى ان شاء الله بخير وعلى خير، واللي كيتمنى شي حاجة في خاطرو الله يسهل عليه والله يعطيه ما كيتمنى. Donc بغيت نعاود لكم على بالنسبة للانقطاع ديالي في هذا الشهر ديال رمضان، علاش ما بقيتش كنمشي نتريني. فعندي بزاف ديال الحوايج، فاش غادي نقول لكم منهم انني عندي الخدمة شويه، خدمة فيها شوية ديال تماره، donc ما كنساليش بكري، كنخرج معطل من الخدمه، كنجي يلا كنجي كنجلس ديك الساعة المكانة ولا كيود المغرب، كنوضو كنفطرو داكشي اللي قسم الله الحمد لله. Donc مور الفطور الانسان كيمشي عاوتاني كيتقرب الله سبحانه وتعالى، كيمشي كيصلي التراويح ديالو. الله يتقبل من كل واحد من خلال هذا الفيديو هذا، اي واحد كيصلي صلاتو وكيعبد الله وكيستجب الدعوات ديالنا الحمد لله. كاع الانسان اللي كيتمنى شي حاجة في حياته ربي راه كيعطيها له كيحققها له. هو ال plan اللي كان علاش ما كنمشيش نتريني في رمضان، راه واخا كنقاطع la salle فراه هادشي هذا ما كيمنعنيش باش انني ما نترينيش واخا راني في الدار. فواخا ما بقيتش كنمشي نتريني في هاد الشهر ديال رمضان، فالحمد لله راه ال biceps باقا شاده بلاصتها الحمد لله. حنا كنديرو شوية ديال ال traction في الدار، كنديرو شوية ديال الحركات الحمد لله. Donc بغيت نخليكم مع كمال هاد الفيديو باش تشوفوا un flex على le corps ديالي كيفاش، واش نقص واش باقي هو هذاك الحمد لله. انا كنحس براسي بانني واخا قطعت la salle في هاد المدة هادي ديال رمضان، ولكن الحمد لله كنحس براسي بانني راني باقي شاد شوية، واخا راني كنقطع la salle، غير كنقطع la salle كنحس براسي بانني كنقص، ولكن الحمد لله فراه ال muscle تقريبا راه باقي كل حاجة باقا في بلاصتها. وكان هذا هو الفيديو كنت بغيت نشرح لكم فيه هادشي هذا على بالنسبة للانقطاع ديالي من la salle في هاد الشهر ديال رمضان. رمضان كيف ما قلت لكم مرة اخرى، رمضان مبارك سعيد على كل واحد، واللي كيتمنى شي حاجة في خاطرو الله يسهل عليه، واللي كيخدم من نيتو كيتقاتل باش انه يوصل للحلم ديالو اللي كيتمنى في خاطرو وكيخدم عليه، فراه غادي يوصل ان شاء الله. غير يخدم الانسان ويتقاتل ويدير ما في جهدو، ربي سبحانه وتعالى راه ما كيضيع حتى شي واحد. اللي كدير شي حاجة فيها مصلحة ليك وفيها مصلحة العامة ديال الناس، فراه ربي كيجازيك الحمد لله. الانسان غير ما يدير شي حاجة اللي خايبة اللي كتغضب الله سبحانه وتعالى، راه ربي كيجازي كل واحد الحمد لله. Donc كان هذا هو الفيديو. Donc الا كنتي كتفرج في هذا الفيديو هذا ما تنساش دابا تهبط وقف هذا الفيديو هذا، هبط دير j'aime، تابونا عندي في القناة باش يبدا يوصلك الجديد ان شاء الله. Donc من هنا لقدام ان شاء الله غادي يكون الخير ان شاء الله على القناة، وكنتمناو من الله ربي يعاوننا ويقدرنا باش اننا نوصلوا المعلومة للناس، وداكشي اللي قدينا عليه واللي عرفناه، اي حاجة غادي نتقاسمها معكم ان شاء الله. Donc فراه نتوما هما عائلتي الثانية الحمد لله، فاي حاجة كانت راني كنتقاسمها معكم. Donc خليكم مع الكمال ديال الفيديو. شكرا بزاف على التشجيع ديالكم، شكرا بزاف على الدعم ديالكم ليا. اي حاجة كتقولوها كيوصلنا الحمد لله، فراه التشجيع ديالكم كيوصلنا الحمد لله، وشكرا بزاف على الدعم ديالكم. وحتى انا بالدور ديالي ان شاء الله اي حاجة كيف ما قلت لكم، اي معلومة ان شاء الله رتينا غادي نتقاسمها معكم، وما غادي نبخل عليكم حتى شي حاجة بداكشي اللي كنعرفو ان شاء الله. ومن هنا لقدام حنا غاديين حنا كنزيدو كنتعلمو، راه حتى شي واحد مازال معلم. وبالنسبة للاخر ديالنا فراه الحياة ديالنا اللي هي اي حاجة، حنا ناس بساط الحمد لله، وكنتقاتلوا على الحلم ديالنا وكنديروا ما في جهدنا، ولو غير بحوايج اللي هي بسيطة. بعض الخطرات ما كيكونش الانسان بزاف ديال الحوايج متوفرين له، ولكن الحمد لله الانسان تيتقاتل مع الزمان، وربي ان شاء الله راه ما كيضيع حتى شي واحد. الا كنتي انت كتخدم وكدير شي حاجة اللي هي زوينة في حياتك، كتبغي الخير لراسك، كتبغي الخير حتى للناس، راه ربي سبحانه وتعالى راه ما غاديش يضيعك ولا على يقين. شكرا بزاف على التعليقات ديالكم، شكرا بزاف على التشجيع ديالكم. Donc كان هذا هو الفيديو. كاينين فيديوهات ان شاء الله اللي هما جداد ان شاء الله، وبزاف ديال ال motivation الحمد لله. كما قلت لكم biceps راه باقي لكم الكماله ديال الفيديو. ما تنساش دير j'aime، تابونا في القناة باش يبدا يوصلك الجديد ان شاء الله. تهلاو لي فروسكم بزاف، peace. كلنا كنضربو تمارة وكنتكرفصو، كلنا بادين ان شاء الله من الصفر، ولكن ان شاء الله بالخدمة وبالعزيمه والاصرار غادي نوصلو ان شاء الله لداكشي اللي كنتمناو. خدم على راسك وتقاتل وصبر، حتى حاجة راه ما غادي تجي ساهله الا ما خدمتيش وقلبتي وصبرتي. ان شاء الله راه واحد النهار غادي توصل، كون على يقين بانك غادي توصل. حاول ما امكن تبعد من دوك الناس اللي كيجيو في طريقك اللي هما خايبين، كيحاولوا انهم يبعدوك على بزاف ديال الحوايج اللي هي زوينة، كيبعدوك على طريق الله، كيبعدوك على L'entraînement كيبعدوك على اي حاجة كديرها زوينة في حياتك. كيشوفوك انت غادي في واحد الطريق اللي هي مزيانه، كيعجبهمش الحال، كيقلبوا باش يعوجوك على الطريق ويديوك الطريق ديال التهلكه. لهذا فالانسان يحاول ما امكن يخدم على راسو، يصلي صلاتو، يطلب الله سبحانه وتعالى غادي يعاونو ان شاء الله. تهلا في الوالدين، ما تسوق لحتى شي واحد، خدم على راسك وعطي الدق والسكات، وان شاء الله راه واحد النهار غادي يوصل، غادي تحقق داكشي اللي كتمناه. كون على يقين بانك راك كتمشي في واحد الطريق اللي هي زوينه، ربي ما غاديش يخيبك.